إفادة، الخبر بالمختصر المفيد. La préparation se déroule bien, tout le monde est disponible. Voilà, on est concentré, on sait que ça va être un match difficile parce que Futur c'est une très belle équipe qui joue le tableau dans son championnat. On ne veut pas commettre l'erreur de penser que le fait qu'ils aient fait match nul à Lomé contre l'ASCO et que nous on ait battu. L'ASCO la semaine dernière, que automatiquement ça va être un match facile, ça va être un match très difficile, mais on l'aborde avec ambition et avec la volonté de vouloir le gagner. Ouais, comme coach vient de dire, ça va être un match très difficile. On va pas commettre les erreurs de penser que le match va être facile parce que c'est une très belle équipe, même on est primaire dans les phases de poule, mais ça va être un match compliqué, surtout à domicile, mais on va jouer avec l'ambition de prendre les 3 points devant notre public, parce qu'après on a un voyage en Égypte, que ça va être encore plus compliqué là-bas. Ben, c'est très simple, parce qu'on a tous le même objectif, c'est d'aller le plus loin possible dans toutes les compétitions dans lesquelles on est engagé. Donc les joueurs ont la même ambition que le staff, que le club. Donc ils savent aussi que malheureusement on peut mettre que 11 joueurs sur le terrain. Maintenant le calendrier et la répétition des matchs qu'on a actuellement, elle permet à tout le monde d'avoir du temps de jeu. Et ce qui est important, c'est qu'entre ceux qui commencent le match et ceux qui rentrent dans le match, ou ceux qui jouent le match suivant, c'est que le niveau de l'équipe, il reste identique. On ne doit pas baisser en qualité, on doit maintenir notre niveau. Et après, c'est vrai que les bons résultats amènent de la confiance. Et cette confiance, il faut qu'on la garde et qu'on puisse après la réinvestir dans le match suivant. Donc on veut créer une dynamique de résultats positifs pour continuer à avancer dans notre saison à bien jouer, parce que ce qui est important, c'est de s'appuyer sur notre jeu. Et en s'appuyant sur notre jeu, on a plus de chances de gagner les matchs. Bonjour. Pour moi, le plus important, c'est l'équipe, c'est le groupe. C'est parce qu'on a vraiment une grande famille, on ne regarde pas individuellement. Parce que avant que je marque un but, derrière moi, il y a beaucoup de travail. Ça vient de toute la semaine. Depuis qu'on a commencé ce championnat, il y a beaucoup de travail, il y a les staffs techniques, il y a les médicaux, il y a tout ça. Donc ça devient plus facile au terrain. L'ambiance, c'est magnifique. C'est vraiment magnifique. On est une vraie famille qui commence les matchs, qui entre après. On joue avec le même objectif. C'est de gagner les matchs et d'aller améliorer notre football. Donc le message pour le public, c'est qu'on continue tous ensemble, surtout que Thomas, il vient nous soutenir au terrain. Ça va être important pour aller prendre les 3 points devant. Peut-être une autre question? Oui, monsieur Dacruz, le fait de jouer le premier match contre une équipe égyptienne, est-ce que ça vous donne un plus pour affronter cette équipe encore égyptienne, des idées techniques et pratiques? Bah écoutez, oui, quelque part oui, parce que ça nous a permis d'aller aux pyramides et de voir un peu dans quel contexte on évolue à l'extérieur. Et le contexte pyramide futur à l'extérieur est quasiment identique. Maintenant, ces deux équipes-là, elles sont aussi très proches au championnat. Elles ont le même nombre de points, elles sont à la même place, elles quasiment les mêmes statistiques offensives et défensives. C'est des équipes qui, même en championnat, ont du mal à se départager. Donc, on connaît la valeur de Pyramide, parce qu'on les a jouées, comme on sait aussi que cette équipe de demain, elle est aussi forte que celle de Pyramide. Donc ça va être un match
je pense, engagés, incertains, mais comme l'a dit Borges, devant notre public, et notre public, cette saison, revient en masse au stade, et quand ils sont derrière nous, et notamment demain, on aura besoin d'eux pour aller chercher la victoire. Merci, nous prendrons une dernière question, peut-être. Juste pour les absents, est-ce que les autres sont... Non, il n'y a pas d'absent. Tout le monde est apte. Donc, comme j'ai dit tout à l'heure, pour l'instant, tout se passe bien en termes de carton et de blessures. Il n'y a pas de fatigue non plus aujourd'hui parce qu'on fait un turnover qui sur les matchs assez important. Contre Twarga, on avait changé 7 joueurs. Contre Berkane, on avait changé 5 joueurs. Donc on met de la fraîcheur. Donc pour l'instant, tout se passe bien et on espère que ça va continuer. Les entraînements, c'est un problème. Il y a des gens qui sont ثاني حاجة أنا غادي نلعب ضد الفريق ديالي السابق الجيش الملكي اللي عندي لي واحد البلاصة كبيرة في قلبي إن شاء الله حنا جايين يعني محضرين بزاف مركزين عندنا الماتش هذا مهم بزاف خاصنا نربحو ثلاثة النقاط هذي يعني إن شاء الله اللي غادي تخلينا نكملو في المسابقة مزيان وان شاء الله كنتمنى حد موفق برضه كلنا قريبه محدش عايز كله متمسك جامد جدا محدش عايز يخسر كله بيحاول هو يا اما يكسب يا اما ما يخسرش زي ما انت شايف احنا والجيش هو اللي كسب وبيراميدز فكله متمسك لحد الاخر لان كله عنده امل فبنحاول ان احنا نوصل لابعد مدى يعني عايزين يعني احنا دايما بنقول ناخد كل ماتش بماتش الله اعلم ايه اللي هيحصل دايما بنقول خطه ربنا مختلفه فانت بتحاول تبقى راجل قوي في الماتش وتبقى مركز قوي في الماتش وتعمل كل اللي عليك وفي الاخر لازم المكافاه دي بتاعت ربنا في الاخر هو يكافئك بيها ده بالنسبه للكونفدراليه الدوري احنا برضه احنا ماشيين يعني احنا ماشيين مع الاهلي وبيراميدز احنا الثلاثه الاهلي فوق فوقينا يعني بنقطتين بنقول يعني طبعا انت عارف الدوري بقى صعب لان عدد ماتشات كتير في تعويض وفي كل ماتش لما بتكسب بيحطك بينقلك خطوه ثانيه بيخليك تنط او تقفز نطه كبيره يعني فاحنا برضو بناخد كل ماتش بماتش بنحاول يعني انت عارف احنا لسه فرقه حديثه احنا بقى لنا دي ثاني سنه لينا فكون ان احنا متواصلين بالشكل ده في الدوري وفي الكونفدراليه فدي حاجه يعني حاجه تحترم جدا اكيد الفرقه دي هتبقى بعد سنتين لو وصلت بعد سنتين بعد 3 سنين او بعد 5 سنين اكيد الوضع هيبقى مختلف تماما ان شاء الله يبقى في مفهوم تاني ونظام تاني وسيستم تاني خالص وطموح تاني احنا طموحنا كبير جدا بس كل سنه اكيد بتعدي هتبقى مختلفه عن الفرق بيكتسبوا خبرات عندنا لعيبه خبرات وعندنا لعيبه صغيرين في السن وكل سنه هتلاقي الموضوع مختلف تماما ان شاء الله يبقى التنافس اقوى واشرس وكل حاجه بيكتسبوا كل حاجه واحنا معانا برضه لعيبه اول سنه برضه في لعيبه اول سنه تشارك في الكونفدراليه وفي لعيبه اول مره حسب يعني كانت بتلعب السنه اللي فاتت في الدوري المصري السنه دي بينافسوا في الدوري يعني نفسهم فجاه بينافسوا فدي حاجه كويسه بس واحنا طبعا جايبين معانا عبد الكبير الوادي عشان يبقى اضافه ان شاء الله باذن الله معانا عبد الكبير انا نسيت السؤال تقدر تعرف بالنسبه للجمله ديالك تاع المباراه بعدا كنشكر الكوتش ستاف كاع اللي مشات في الفرقه يعني كما قال لك الكوتش الفرقه يلاه جديده يلاه دارس العام اللي فات وحقوا المركز الرابع يعني هذا شي حاجه يعني قليل فين كتوقع في مصر وهذا العام كنافسوا الحمد لله في الكونفدراليه وفي البطوله كما قلتي انت في الاول البطوله بعدت علينا ولكن لا غادي نشوف راه الاهلي فرق عندنا جوج ديال النقاط كلشي مازال الحمد لله في البطوله وفي الكونفدراليه بالنسبه للديماج ديالي في مصر
هاد الناس هادو حاسبيني مصري معاهم كيما كيقولوا لي هما ديما انت صافي تعرف معنا انا في 4 سنين وانا في مصر يعني ما لقيت حتى شي صعوبه معاهم في هاد العام هذا الناس تقريبا الدوري كله كيعرفني اللعابه كلهم عارفيني من قبل ما نجي لعندهم الحمد لله كلشي كيما كيقولوا هما الشعب المصري دغيا يدخلك في الجروب دغيا تقدر تعيش في البلاد بلاد زوينه ما عندك حتى شي مشكل بالنسبه للسؤال اللي عرفته له اللعيبه اللي احنا عندنا لعيبه جديده يعني اول مره يشاركوا في الكونفدراليه وطبعا جمهور ماتش تقيل ماتش الجيش الملكي ماتش تقيل مش سهل يعني لكن كل ما اقدر اقول لك ان احنا معانا لعيبه عندها رغبه وعندها اصرار دي اللي بقى عاوز يعمل حاجه من جواه ونفسه يحققها مفيش حد يقدر يوقفها ابدا انا زي ما قلت لك انا بروح دايما على شخصيه اللعيبه اللي موجوده شخصيه اللعيبه عندنا لعيبه كلها عندها طموح وعندها رغبه ولعيبه كويسه مش معنى ان هو اول مره يشاركوا مش دي حاجه بالعكس دي حاجه يعني بقى ممكن يكون عنده حلم نفسه يحققه عايز يكسب يعني نفسه جاي عايز يعمل حاجه دي والاسم والبلد ودي حاجه بتكبره يعني انا جاي بلعب كل ماتش على المكسب لكن المهم برضو ده انا لو ما كسبتش ما اخسرش يعني هو ده الهدف الكلام جاي عايز اخد 3 نقط في اي ماتش بلعبه وده واصل للفرقه كويسه قوي كل اللعيبه ان احنا دايما كل ماتش حتى الاهلي حتى الزمالك بيراميدز كل الماتشات بنلعبها على المكسب لكن في الاخر زي ما بقول لك انت بتحاول يعني بتتعب وبتذاكر وبتركز كويس قوي وانت بتحاول تطور دايما كل ماتش في الاخر زي ما بقول لك في الاخر النتيجه بتاعت ربنا هو في الاخر اللي بيكافئ على النتيجه النتيجه مش بتاعتي اللي انا ضامنه انا ولعبتي ان احنا دايما زي ما بقول دايما هتلاقي لعيبه رجاله في الملعب وبتقاتل وبتحارب وكل واحد بيبقى عايز يعمل حاجه لنفسه ان شاء الله باذن الله يطلع بمشهد في الاخر يليق باسم النادي بتاعنا ان شاء الله. الاجواء للاسف ما كاينش الجمهور اللي كيخليهمش يدخلوا في مصر الا الماتشات الكبار ديال الزمالك والاهلي كيدخلوا واحد النسبه قليله. ثاني حاجه الدوري المصري كاين فيزيك اول حاجه الفيزيك وتاكتيك يعني هذا واحد اختلاف كبير بين المغرب وفي مصر. اول عام مشيت كنت تكون واحد الصعوبة يعني انت كتكون تكنيك مو مزيان تلعب المغربي اللاعب المغربي معروف يعني تكنيك مو مزيان غاتمشي فيما مشيتي غادي تلعب فيزيك وتكتيك كيجي كيكون مع الكوتش كتاخد يعني غاتريني مزيان تكتيك مو غادي تاخد مزيان يعني غادي تلعب. العام الاول لقيت صعوبة الحمد لله العام الثاني بديت كنتقلب في الاجواء المصرية كما قلت لك فيزيك هما يعني الدوري المصري خاصك تكون فيزيك مو مزيان وتكتيك مو مزيان هذا هو الفرق بين البطولة والدوري المصري. يعني الاستقبال حاجة تشرف يعني احنا مبسوطين جدا كل الاستقبال وكل الناس بصراحة حاجة يعني حاجة تليق بالمغرب يعني احنا ده اللي احنا زي ما قلت احنا جايين مبسوطين يعني مستريحين نفسيا يعني بلد المغرب مش غريبة عننا الشعب وكل حاجة دي حاجة دي حقيقي فعلا قريبين جدا من قلبنا أنا بشكرهم جدا عليها ودي حاجة مش غريبة عنهم يعني ده كرمهم يعني ده هو ده الكرم بتاع المغرب شعب المغرب إن شاء الله إذا لم يكن عندنا في مصر بإذن الله يبقى أكتر من اللي بيعملوه معانا كده إن شاء الله بإذن الله. الحاجة التانية المجموعة قوية جدا مجموعة شرسة جدا كان نفسنا نبقى يعني كل حد فينا في مجموعة غير اللي مبقاش التلاتة جامعين تلات فرق يعني تلات فرق جامدين وعندهم طموح قوي كل فرقة عايزة تاخد البطولة اللي هو المغرب اللي هو الجيش الملكي وبيراميدز وفيوتشر يعني كنت أتمنى إن يبقى حتى فرقتين بس لكن في تلاتة فده بيزيد صعوبة من المجموعة كل نادي عاوز ياخد البطولة حتى احنا ممكن اول سنه بس احنا زي ما قلت يعني الله اعلم اللي يحصل يعني زي ما قلت انت بتشتغل في الاخر التوفيق بقى بتاع ربنا وربنا يكافئك في الاخر بتاعته هو يعني بقول المجموعه صعبه جدا وكل ماتش بتاخده يعني دي ترتيباته خاصه والحسابات خاصه
وليه مذاكره مختلفه تماما. الجيش المالكي غير بيراميدز خالص، هي فرقه اسكو دكاره خالص، فكل فرقه انت بتذاكرها وليها شغل تاني وليها يعني سيستم تاني خالص. موضوع صعب مش سهل، ربنا يوفقنا التوفيق ان شاء الله. كوتش يعني بالنسبه لك من يتحمل الضغط؟ واش فيوتشر الذي لم ينتصر ام للجيش الملكي الذي يعني يحتل المركز الاول ويلعب امام جمهور؟ من سيتحمل الضغط في هذه المباراه؟ هل فيوتشر الذي لم يتحقق بعد الانتصار ام الجيش يعني الذي يلعب امام جمهوره؟ بالنسبه للوادي واش عطيتهم شي معلومات على قناة الجيش على الصورة الأولى ديالك؟ يعني اش استفدوا منك كلاعب مغربي فارس بقناة الجيش؟ هذا فساد الدعابة. يعني كان من زمان كان موجود معلومات اللي هيقولها دلوقتي. هو مفيش حاجة دلوقتي ما بقاش معروفة كل الأندية، أنت كل حاجة بتبدأ تخش فيها كلها من فضل عنهم. احنا متابعين، بقول لك آخر ماتش اللي هو خمسة قبل ما نيجي، يعني احنا كان عندنا ماتش في نفس اليوم خلصنا، وكنا قاعدين بنتفرج على الفرقه يعني، فمعلومات كلهم اكيد هيبقوا نفس ال طبعا عارف. لكن انت قلت سؤال مهم جدا، فكره الضغط فعلا ده مهم جدا. تشوف تصرف اللعيبه اثناء الضغط يبقى شكله عامل ازاي، ده سؤال مهم جدا. هل اللعيبه تقدر تتحمل ضغط الجمهور؟ وانا عارف ان جمهور الجيش الملكي كبير وجمهور قوي، وانا عارف ان الملعب بقى مليان على اخره وكده، موصل له اللعيبه بشكل كويس. فطبعا ده سؤال مهم جدا، التصرف اثناء الضغط، اثناء الجمهور وضغط عليك جوه الجيم جوه 90 دقيقه، هيبقى شكلك تصرفاتك في الملعب شكلها عامل ازاي. فطبعا ده مهم جدا. احنا عندنا زي ما بنقول عندنا لعيبه، احنا برضه عندنا لعيبه عندها خبرات، في لعيبه عندنا لعيبه اهلي وزمالك، مش احنا بنتكلم على انت في جزء انت احنا ده مهم يعني. احنا عندنا لعيبه ده خبرات ومرت بالتجارب دي كتير، فان شاء الله باذن الله يعني بتمنى من ربنا ان شاء الله يقدروا يعني الطريقه في التصرف تبقى كلها صحيحه ان شاء الله باذن الله، ونقدر نتعامل مع الماتش مش سهل، ماتش صعب، لعيبه كويسه مع جمهور قوي وجمهور شرس يعني في المدرجات وهو هيبقى مليان، فطبعا هيبقى ماتش نشوفه ان شاء الله نصبر كده لحد ان شاء الله الماتش مش بعيد بكره ان شاء الله، وان شاء الله نعمل نتيجه ان شاء الله ايجابيه باسم البلد ان شاء الله. احنا محضرين مزيان، مفرجين اليوم ماتشات بزاف، عندهم لعابه مزيانين ماشيين مزيان، كما كيعرف كل شيء الجيش الملكي فرقه يعني عندها تاريخ في افريقيا، احنا فرقه يلاه جديده ولكن عندنا شخصيه. فرقة غادي تشوف يعني جيتي تشوف في الماتشات ديالنا في التيران، فرقة عندها شخصية، عندنا طريقة اللعب ديالنا، عندنا كيفاش كنحضرو، كيفاش يعني غتشوف فرقة عندها شخصية. وهذا الشيء اللي خدام عليه الإدارة مع الستاف تكنيك، خدامين على هما بغاو يديرو فرقة تمشي بعيد إن شاء الله في الدوري المصري وفي أفريقيا إن شاء الله غدير سميتها. يعني فرقة عندها الهيبة ديالها، عندها شخصيتها بحال الفرق الكبار الزمالك الأهلي بيراميدز. كما قلت لك فريق الجيش الملكي فريق كبير، وحنا محضرين له مزيان، تفرجنا على كاع الماتشات تقريبا. أنا بالنسبة ليا نتبع أبر فرقة ديالي، نتبع الماتشات ديالهم كاملين ديال البطولة من الأول اللي بداو يلعبو، نتفرج كاع الماتشات، عارفين نقطة القوة ديالهم فين، كما عندهم نقطة القوة عندهم نقطة الضعف. يعني حنا كل لي زونطريمون ديالنا كلهم كنشتغلوا على نقاط الضعف ديالهم وعلى نقاط القوه ديالهم. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش تفعيل الجرس والضغط على زر ابوني باش يوصلكم كل جديد.